يعني ملي كيدوي معاك كيقول لك على ضمانتي، يا اما ما كتكذبش وما كاينينش les résultats، ياك؟ بيكاب من بدات بالفكرة ديالاش؟ على قولة الله اكبر. علاش كشركة يكون عندنا produit اصلا؟ حنا ما غنبيعو ما غنشريو، غنديرو شركة network marketing ضد القانون ديال ال physique. قانون ال physique كيقول كاينه جاذبية نحو الارض، ياك؟ ال MLM في العالم ككل كيقول باللي مين تبغي تبيع خصك تكون مالك للمنتوج. تسناو حتى يسالي الاذان، هي الوحيدة اللي عندها الحق تبيعو، ياك؟ مين حطينا بيكاب عندنا واحد deux choses. Bon ما كايناش ال site. علاش انا الا بغيت نبيع، علاش ما نبيعش شي حاجة اللي بنادم باغيها؟ Au lieu نجيب انا واحد المنتوج ونحاول ما امكن نقنعك ونبدا في حرب مع من؟ مع المنافسة، ياك؟ هذا هو العادي. Alors ملي جينا حنا بيكاب نبداو، فكان الاساس ديالنا هو الاستهلاك اليومي، وبدينا التجربة بلي ان المغاربة les statistiques اللي عندنا كانت عندنا تقريبا اكثر من 85% non abonnés، بمعنى انهم كيبداو يستعملوا les recharges، les cartes de recharge. حطينا الفكرة انه انا غادي نبيع لك ال carte recharge زوينة، ما غنزيدش لك في الثمن. شحال كتبان في التلفازه؟ 100 درهم، غنبيعها لك بنفس الثمن. ولكن الفرق اللي كاين في بيكاب انه منها غتبدا تربح des commissions. الا درتي حاجة وحده قاسمتي التجربة ديالك مع ناس اخرين، كتشارجي جي شارجي عند بيكاب، ما تشارجيش عند فلان، ما تدخلوش في منافسه. شكون اللي عارف القوة ديال هذا المنتوج بوحدو؟ الا قلت لكم دابا يا خطه ال recharge بوحدها في ظرف 5 شهور تولي تخليك تربح انت 100,000 درهم شهريا. واحد في المية 5 شهور ديال الخدمة تولي تربح 100,000 درهم شهريا. وراك فيها؟ واش انت في بيكاب؟ ايوا راه فيها. حنا غادي نشرح لكم كيفاش. هذا راه ابسط خط هو ال recharge. انت غادي تدخل غادي تبدا تشارجي 100 درهم مرة في الشهر، قادين عليها مزيان. 100 درهم في الشهر غادي تجيب في ظرف 30 يوم 10 الناس direct ليك ما يديروا حتى شي حاجة à part يشارجيو 100 درهم كل شهر. سهلة بلاتي كيف الربح الاكيد ماشي السريع. Alors الشهر الاول انا كنضمن ليك 10 دراهم شهريا الا ما تزادوش. الدور ديالك في الشهر الثاني ان هاد 10 هادو يديروا نفس الشيء اللي درتي انت، خصك تبقى معاهم حتى يبدا يربح كل واحد فيهم 10 دراهم. بمعنى الجيل الثاني شحال يكون فيه؟ 10 في 10 هي 100. الشهر الثاني العمولة ديالك غادي تكون 110 دراهم. المهمة ديالك انت والجيل الاول انكم تشدوا الجيل الثاني اللي هما 100 يتطوروا ويوليو بحال الجيل الاول ديالك، كل واحد فيهم ربح 10 دراهم. 100 في 10 1000. الجيل الثالث هنا وليتي انت كتربح في الشهر 1110 دراهم. هاد 1000 في الشهر الرابع غادي تضربو في 10، شحال ولات؟ 10,000. الشهر الرابع وليتي غتاخد 11,110 دراهم. الشهر الخامس 100,000 كل واحد درهم، هي شحال؟ 100، نقولها 100,000، هذيك كنزكيوها. 100,000 درهم شهريا. واش كاين شي واحد في ال réseau ديالكم غادي تشكى انا ما استفدتش من المنتوج وما عندي ما ندير به؟ الجيل الاخر كيشارجي ما غاديش يتشكى. علاش؟ حيت كيشارجي اصلا، كيشارجي بقات ليه هو غادي يبني réseau، هو غيبني réseau. دابا الجيل الخامس عندك انت، هو راه باقي يلاه جديد، غيبدا الفيلم اللي درتي انت من الاول. متفقين؟ الاسئلة نخليهم حتى الاخر باش نمشيو نقادو. واش بانت لكم 100,000؟ ولكن بان لكم الخدمة فيها بزاف. ها؟ انا نوريك. اجي نتوما كتقولوا نتوما في جهة الشمال عندكم العسل ياك؟ ها؟ كتشريوه. هذاك اللي كيجني شنو قبل ما يجني شنو كياخذ؟ كيقرصو المحل. C'est la même chose. 100,000 درهم كفيلة تشونجي واقع. كاينة 100,000 درهم في الشهر اللي كيكون الاول في الشركة كيضمن الارباح. غلط، حيت ممكن انت تكون تحت من ال upline وتجاوزو في الارباح عادي. هو دار 3 direct، انت الا درتي 10 direct راه اكثر منه، صافي خدمتي اكثر من ال upline تربح اكثر من ال upline. هذا هو ال network، وما يبقاش يهمك فلان فوق مني ولا فلان تحت مني. خدم خدمتك اللي خصك دير. ملي كنبغيو نبنيو شي دار، واش غادي نريبو meuble ناخدو الحديد اللي كان فيه باش نطلعو meuble جديد؟ ها؟ علاش؟ meuble ديال 5 طبقات غادي يريب، ناخدو الحديد اللي كان فيه باش نبنيو meuble اخر فيه 5 طبقات. علاش؟ اول حاجة الاختلاف فين كاين هو في طريقه البناء. هاد ال meuble نقولوا مثلا خدام بالحديد ديال 7، هاد ال meuble غيدير ال béton armé خصو الحديد ديال 15. Je dis n'importe quoi. Alors انت الا جبتي هاد الحديد هنا وحطيتيه هنا، الطبيعة ديال هاد الحيط ما تقبلوش. نفترضوا كاع انت تجاوزتي ودريسيتي ورديتي عاوتاني مقاد. Alors la même chose اللي كيديروا هنا خوتنا المغاربة، من كيهز كيمشي لشركة اخرى ويبدا يسب ويسالي مع هادي شوية، كيقول لك لا راه هادي اللي ما مزياناش، لا راه هاديك اللي ما مزياناش، لا راه هادو اللي مزيانين. اهم حاجة انت النهار الاول علاش خديتي القرار باش تدخل لهاد الشركة، وما يهمكش le reste شنو كاين. Une fois تركز وتامن بالفكرة اللي عندك وعلاش انت خدام غادي توصل tôt ou tard. OK. Alors بيكاب كان هذا هو الاول تحدي ديالها في ال principe في ال concept. من نحط انا شي حاجة ما فيهاش une obligation، فيها شي حاجة كتستعملها قبل ما تظهر بيكاب وغير كتعوضك وكتقول لك au lieu هادوك les charges quotidiennes اللي ديما كتخلصهم، اليوم نعطيك فرصة تبدا تخلص منهم. كاين وصلنا لها. دابا غادي ندخل معكم في البداية ديال الهضرة. كنا دوينا علاش بغيتو ندويو ال site retrait كذا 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 كذا. احنا نبداو من الاول كلشي. Alors اول حاجة شركة بيكاب في الطرف قليل قدرت توصل لواحد العدد كبير ديال les adhérents والحمد لله، اللهم بارك. هذا الشيء خلى بيكاب اليوم نقدروا نحطوها في واحد statut اللي كنقولوا عليه ضحية نجاح. حتى النهار الاول le site web اللي كاين اليوم ما تصيبش لهذا العدد كامل في واحد الترفيه. كنا متيقنين انه غادي نوصلوا لهذا الرقم ولكن ماشي في هذه المدة. Alors une fois وصلنا ليه c'était obligé علينا نعاودوا site جديد، نعاودوا un autre site à zéro اللي غي répondre لهاد les besoins ديالكم كاملين. ولكن طحنا عاوتاني في واحد الحيرة، يا اما واما. الاختيار رقم واحد يتسد ال site 3 شهور ونخدموا على خاطرنا ونعطيكم site جديد كامل مكمول. الشرط l'option 2 اللي كانت عندنا هو ان ال site يبقى هكاك، انت تعاني وانا اعاني ونعاني في صمت. فهمتي؟ هذه هي اللي بقات لينا. الا سدينا ال site شنو ممكن يتقال؟ واخا شحال من واحد فيكم كون سدينا السيمانة متابعه كان يصبح في كازا؟ وهذا حقك حقك. Alors حنا شنو قلنا؟ باش هاد la zizanie ما تربكش ال réseau وال réseau يبقى مركز، خلينا نعاني وانا وياك. والمعاناة ديالنا حنا كشركة مضاعفه. علاش؟ اول حاجة انت كل نهار كدير مجهود اضافي وكيكون واحد النمو للشبكه ديالك. هنا كيخليني ندير واحد المرحلة، هاد المرحلة start-up سالات. المرحلة الثانية اللي داخلين عليها c'est une phase اللي غادي تكون فيها اهم حاجة هو العضو، ماشي نمو الشبكة. العضو خصو يفهم، خصو يعيش التجربة ديال بيكاب بلا ما يخسر، خصو يبدا يعرف la maturité ديال ال network في المغرب ما معناها. خص تكون واحد l'identité بيكاب، بمعنى اي واحد عضو في شركة بيكاب فاهم الصناعة وفاهم الشركة. من كينطق كندوه عادية ندويو على ال MLM، ما ندويوش على الشركات. الا دوا خصو يتعرف باللي راه من طرف بيكاب هذاك، من ناحية ال niveau اللي كيدوي به، من ناحية المعلومات اللي عنده، من ناحية ال bagage اللي عنده، ال leadership ديالو، كيفاش كنتعامل. راه ما كايناش ريزويا. هاد الكلمة رجاء حذاري منا، كلمة هذا ريزويا وعندي réseau فيه 200، راه ما كتملكش ديك 200، sinon راه بديتي كتفكر بحال فرعون كتملك 200. هذوك راه بشر عندهم حرية كاملة في اتخاذ القرار، ياك؟ راه ما تقولش لي انا عندي 200 واحد، انت راه عندك 5 الشركاء directs كتعامل معاهم، اما الاخرين راه كاين اللي ما عارفكش، تجي تدوي معاه يقول لك شكون انت، ياك؟ حذاري من هذه الكلمة. ماشي انت مامن مع دريس، لا ما معاياش، سير عند دريس. تماما عبد الرزاق ما مزيانش، انت معايا نخدم معاك. علاش؟ دير الخير غادي يدور يدور. تخيل انت عندك réseau في كازا، انت عايش في طنجه، الا تعاملتي مع واحد هنا ال upline ديالو في كازا، راه réseau اللي في كازا يلقى اللي غيتعامل معاه، sinon غادي نبداو في الهضرة ديال دخل معايا نعاونك، وغنوليو بحال هكا ال réseau ما غاديش يتزاوج الحدود ديال مدينتك. انت une fois تخرج من ديك المدينة كيقولوا ليه ديك المدينة ودخل معنا حنا راه بوحدنا، كازا هنا، طنجه بيناتهم، هذه هنا، ما بقاش سميتو réseau، سميتو الجهوية، جهة طنجه، جهة كازا، جهة تازا. متفقين؟ من اهم les modifications اللي كانوا في ال site اللي غادي يكونوا عندكم في ال site جديد، هو انه les comptes ديالكم ولله الحمد غادي يكونوا كلهم bloqués. هادي ما يخصكمش فيها خصاص، كلكم غادي تحلوا ال site جديد غادي تلقى ال compte bloqué. بغيتي يتحل خصك دير عملية وحده، ها؟ لا تثبت انت هو انت، خصك تثبت باللي انت هو انت. غتسكاني la carte، غتاجوتيها sur place، غتطلق لك ال système بال passeport، غير تكون واضحة. سكانير راه هي صوره de face. Les deux faces. Deux faces. ولكن كاينه بلاصة سكانيوها في ال site. انت يا غادي تصورها ولا سكانيها وغادي تاجوتها عندك في ال site، راه كاينه site جديد فيه، site جديد هذيك باش débloquer. ولكن خصك يعني الوالدين كيما كيفهموا عارفين. تجوانيها في ال site. بالنسبة لك شي ما قاريش ولا ما فاهميش مزيان، ضروري يخرج واحد الفيديو باش يشرح. هو حاليا كاين فيديو توضيحي لل site كامل، كل بوطونه لاش كتليق وكل هذه لاش كتليق. ها وما لا نخلي عندي غنفرقوه. هذه من جهة رقم واحد. لا، الاسئلة نجمعهم كاملين، راه كاينين اجوبه ديال الاسئلة ديالكم، باقي كاع ما ساليت الهضرة. Alors من ضمن الحوايج الاخرين، ما بقاتش عندك la main انك تموديفي اي معلومة كتبتيها النهار الاول. السميه، الكنيه، نمره la carte، نمره التليفون، ايميل، هادشي ما كيتموديفاش. فيها مشكل السي المهدي، هاد l'adresse اللي عطاو ال site ما كيتحش باش الناس موديفي. Voilà، كان عندي OK. problème. Alors دابا juste دابا هي اللي ها بلاتي، راه باقي ما كملتش الهضره. دابا انا كنجبد لكم هذا راه كلشي جاي في الطريق. النقطة اللي ما كتقبلش تغير في الشركة هما ثلاثة الحوايج: السميه، الكنيه، نمره. سير جيب لي ورقة من المحكمة باللي انت راه بدلتي السمية ونبدلها لك. متفقين؟ هذه وحده. ثاني حاجه، les transactions monétaires، transfert من compte ل compte، demande un retrait، شنو، virement، هادشي كامل اللي عنده علاقة بفلوس غادي تاجوتا une option ديال code PIN. بمعنى كاين عندك الكود اللي كتدخل به ال bureau virtuel وغادي يولي عندك code PIN باش كتفاليدي OK صيفط فلوس لعند فلان، ما يتصيفطوش. وهذا ال code PIN المسؤولية الاولى والاخرى ديال من؟ ديالكم. راه support، انا شيامات كنبدا نضحك وشيامات كنكعب. كاينين ناس معانا في بيكاب ما كيفرقش ما بين فيسبوك وجوجل وبيكاب. Allô، oui بيكاب، الله يجازيك بخير، راه نسيت mot de passe ديال فيسبوك. وانا oui حنا راه كنطلبوا الفيسبوك عندنا، ولكن لا يعني بلي حنا نقدروا نجيبوا لك mot de passe. Allô، oui، توضر لي الجيميل. وانا شنو ما محلي من الاعراب؟ Alors داك ال PIN راه الشركة ما كتعرفوش وما كيتونغيستراش عندنا، راه non récupérable. وياك تيق شي واحد يقول لك الشركة عطات الماستر كارد اللي بغاها يتقيد معنا في هذا ال site، هذيك راه ما كايناش. راه كتعطيه ال mot de passe، كتمشي انت يا الناس كيكرمك كيكرمك، كتجي كتلقى واحد ال solde القيمة ديالو X درهم تفرقات لفلان فلان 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 فلان، وسير قلب عليهم. وشكون اللي عطاهم mot de passe؟ ماشي انا، انت. Alors ال PIN النهار الاول غادي تدخلو، الوحيد اللي عارفو هو انت. وحاولوا تعاملوا sérieux مع le compte ديالكم في بيكاب، راه دوك فلوس. كيف ما كتعامل sérieux مع ال carte guichet وكنتيق باللي ديك الكارطه فيها فلوس، وتيق راه هذوك فلوس اللي كتشوف فيهم راه فلوس. C'est vrai راه كاينين ارقام، ولكن الا دخلتي لاي solution e-banking ديال البنكه ديالك راه كتلقى غير ارقام. وعطيت شي واحد فيه ال mot de passe ديال e-banking ديالك ديال نمره ال compte، ما كتقدرش. La même chose بيكاب، مين تبغي تشونجي غتدخل القديم وتعاود تدخل الجديد deux fois، هادي deux. OK. حاجة اخرى اللي تزادت عندنا في ال site جديد هو انه غادي دير عندنا une bibliothèque. هاد la bibliothèque فيها des vidéos، فيها كتوبة، des PDF، وفيها المهم des supports pour travailler avec. هادو غادي يكونوا disponibilité ديالكم، ما عليك الا تيليشارجيهم. OK. ال site ما عمرو غيبقى يتقال définitivement بجهد الله. الشكل ديال ال network. غادا تبدل، ما تبقاش نفس الشبكه. يعني غادي تبدا تشوف ال réseau ديالك، الناس اللي direct ليك لا غير، كتشوف راسك ودوك اللي دخلتي direct اللي دخلوا هما. كتمشي بحال دابا انت عندك X Y Z، كتمشي عند Z X كتورك عليه كيتحل réseau، كتمشي عند Z كيتحل réseau. باش هكا كنبداو optimiser le site web يبدا يجاوب rapide، ما يعطيكش les informations كلهم، mais تحت كيعطيك ال total. يعني الناس اللي فاتوا 100 راه ما يبقاش يقلب على OK، كيهمو حاجة وحده هو ال total، شحال وصلت؟ 500، باقا الخدمة. OK. وعاد باش غيدير un système de tickets اللي غادي يكون la réponse ديالو plus rapide على اي question عندكم لاي département في support. حاجة اخرى والاخرى هي انه ما نبقاوش نتعاملوا ب la banque، غنبداو نتعاملوا بالماستر كارد، بها كتخلصني وبها كنخلصك. الماستر كارد l'avantage اللي غادي يكون فيها c'est que premièrement on va minimiser كاع les transactions liquides، غيوليو les transactions tracées في les ماستر كارد ديالهم. وحتى la demande ديال ال retrait غادا ت changer la date ديالها، au lieu ديال الاثنين الادارات المغربية كاملين سادين سبت وحد، انت غادي demander ال retrait نهار السبت والحد، نهار الاثنين كيتقاد ال fichier في la matinée كنصيفطوه، soit اثنين في العشية غتوصلك la carte ديالك، soit 3 في الصباح. وإلا كان عطب تقني من عند الناس اللي مكلفين كتوصل 36 ساعة، كيوصلك SMS votre solde كذا كذا كذا، la carte ديالك ت chargeات بالقيمة الفلانية. هذا بالنسبة لل retrait. OK. كنت كنبرك مع راسي وكنفكر، يعني premièrement باش يقولوا مهدي هرب بالفلوس، واش انت بعقلك مهدي غيهز جوج سيكان ولا ثلاثة ولا شحال غادي يعمرهم فلوس وغيدوز في المطار والتعين في المغرب ما شافتو؟ ماشي في المغرب كاين ممكن. وهيلي اصاحبي فكر شوية عاد باش تطلقها، من تكذب سير شوية من هنا ومن هنا غتجي مقاده. هادي واحد. مهدي حول من هذا ال compte لهذا ال compte، مهدي مشى للامارات، مهدي راه عنده جنسية كنديه، مهدي راه كندي. مهدي هاد الهضرة كاملة اللي كنت كنسمعها كنفهم السبب الخوف ديال الناس انه حاط فلوس، ولكن واحد الحاجة اللي قريبه عند الله اكثر من هادو كاملين، غدا نصبح ميت وكل شيء الاعمار بيد الله، حتى واحد فينا ما ضامن غدا واش غادي يطلع عليه شي ضوء. ياك انا الا مت شنو غادي يوقع لكم؟ ياك بعدا. Alors هادشي كامل انت خايف ما نهرب وما خايفش نموت، واخا حنا نموت تسلمت كلشي غيدوز للورثة، وانتم الورثة الا كانوا كيخافوا اللي خلقهم راه غيجاوبوك، وكان عزيز عليهم الحرام الله اعلم، بنادم راه من كيشدها كيتبدل. Alors في هذا الاطار هذا كنت اجتمعت مع la cellule juridique ديالنا وقررنا انه غادي يكون واحد le cadre juridique اللي غادي يحفظ لكل واحد فيكم حقه. لا قدر الله وقعت لي انا vraiment شي حاجة بصح وتوفيت، كلكم غادي عندكم اللي تثبت ان داكشي ديالكم، ماشي حتىش غادي نهرب. الموت بيد الله، غير هو vrai من سمعتها فكرت فيها هكا غدا الموت اش غادي يوقع ليك؟ يلا غتبعني للقبر، غتشنق عليا تقول لي فين هو ديالي؟ راه مت، قربني كاع انتقاما مني شدني شافك ما يهمنيش ميت ما حاس بوالو. ولكن vrai بدينا كنشوفوا السبب ومورا داكشي شنو هو. كاينين الناس اللي كيدويو بهدف اثاره الضغينه، وكاينين الناس اللي كيسمعوها كينقلوها بدافع الخوف، يعني كيبغي يقلب على المعلومة واش مهدي هرب، الاخر كيقول شنو لا يهرب لا يهرب هرب هرب قال لكم في كازا لا ماني ماشي شي زيرو. Alors انا هادشي كامل ما كيخلعنيش، حيت vraiment من بغينا نخدمو ما قلبناش على الغربه. انا جربتها، وانتم يا في هاد البلاصة في المغرب راكم عارفين ما معنى الغربه. راه لا خير يرجى في ديك الارض، راه الا كاين شي خير راه كاين هنا. اللهم لك الحمد. الخط الانتاج الخدمة من نوع اخر بغينا نزيدوها حنايا البيكا، l'assurance ديال الطوموبيلات. Oui بزاف الطموح possible، ولكن عندها انايا كاين واحد الحاجة فكرنا فيها، انه ماشي كاع المغاربة ضامنين ال retraite ديالهم، ياك؟ كيفاش نديرو نضمنوا لكم ال retraite؟ واللي عنده retraite déjà نزيدو ليه فيها، كان يشد 1000 درهم يولي يشد اكثر. كيفاش غادي دير؟ ها؟ ماشي cotisation، عادي جدا كتخدم. Alors هذا بحد ذاته هو منتوج من المنتوجات اللي ناوي يطلقهم بيكاب. اي شخص عنده ال retraite ديالو غادي تزاد ليه فيها، وماشي من عندنا، ماشي بيكاب، راه كيكون مسؤول عليها، وغادي نفهموكم هذه كيفاش داير. الانسان اللي ما عندوش ال retraite غادي تولي عنده، و comme ça حتى هو من يوصل 65 عام وتخونو الصحة كيلقى واحد العوينة كتكب ليه. صافي خرجوا من الخدمة خايفين. Alors بالعكس العمل بغينا نخدموا مع بعضياتنا، وحنا كشركة من درنا هذا المنتوج بغينا نوريو للناس انه الشركة الرؤية ديالها ماشي عام، ماشي 5 سنين، ماشي 10 سنين. حنا كنحاولوا نضمنوا حياة، كنغيروا حياة ديال الناس عن طريق منتوجات اللي متوفرة، غير طريقه الاستغلال ديالها اللي باقي ما تعرفش. والحكمة ديال بيكاب انه ماشي ذكاء، كنستافدوا من الاغلاط. يعني ملي كنشوفوا شي واحد دار غلط كنتجاوزوه، وملي كنبغيو نديروا خطوة كنستفتيو الناس وكنسولو ونسمع منك ونسمع من الاخر ونسمع من الاخر باش نوصل لقرار نهائي. هادي وهادي وهادي وهادي. Alors هادي غير بغينا نبينو انه حنا ما كنفكروش في عام، ما كنفكروش في عامين، كنفكرو في 5 سنين. ما تجيش وسيني فيها مالكي مالكي وما عليك، وشنو كتسالي الشركة وشنو كتسالك الشركة. ما يمكنش غتوصلك القراية. Alors بالنسبة les cartes guichet، المراكز كل مدينة خصنا، OK، كل مدينة خصنا تكون عندها. Alors حنايا دابا الرؤية ديالنا لتطوير الشركة هو غادي تكون عندنا agence بيكاب في كل جهة، في عاصمة جهة. يعني الحمد لله التقسيم جديد، كاين عندنا جهات وكاين عاصمة الجهة. في كل عاصمة جهة غادي يكون عندنا agence بيكاب. الدور منا هو بزاف شي حوايج ما غاديش تكون هذا، ولكن pour le moment حنايا طبعنا 2000 كارطه ماستر. هاد ال master premièrement بغينا نتيستيو بزاف الحوايج، كيفاش كتاكتيفا، كيفاش هذا، شنو هما les problèmes اللي كيوقعوا ملي كتنسى ال mot de passe، شحال الوقت باش يوصلك، كاع داك المشاكل اللي كتعلق ب une master card خصنا نجربوهم حنا قبل، باش من بعد من تجي تسولني حكا راه وقع لي ال problème نقول لك سير دير هادي direct. متفقين؟ Le reste غادي يوصلكم la carte وغادي نصيفطوكم عند le partenaire ديالنا اللي هو غادي activer لكم la carte. Chaque demande غيتجربوا.